هذا المشكل واسمه سياسة التيئيس والتشاؤم، سياسة زرع التيئيس والتشاؤم. رانا في واحد المرحلة وين الشعب il a désespéré, le gouvernement il a désespéré, toutes les autorités ont désespéré. C'est-à-dire dans le discours، في الخطاب تاع المسؤولين انا نسمعوهم كي يتكلموا على الازمه، كي يتكلموا على الحالة تاع البلاد، كي يحاولوا يتكلموا على الشعب، شغل ما يقولوا ما نقدروا نديروا والو. حنا البرنامج تاعنا هو برنامج رئيس الجمهوريه. D'abord هذا البرنامج n'existe pas. Deuxièmement, comment تروح في منافسه انتخابية، plus de 10 partis qui se revendiquent du pouvoir, ils ont le même programme. مشكل المواطن، انت تقول لي هذا برنامج تاع الرئيس، هذا يقول لك برنامج تاع الرئيس، كيفاش نصوت بيناتكم؟ كاع رئيس.